يوميا على الباغة ودوب حق الحليب للتوم، حط كمان انا والمرأة ما عم نتسحر عشان ما في شيء بالبيت. طاعتكم مباركة وأهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج رمضان لسه الدنيا بخير. حلقتنا اليوم برعاية فاعل خير. يلا نبلش حلقتنا ونشارك بسعادة جديدة لعيلة جديدة. رمضان مبارك. الله يبارك بعمرك. نتعرف عليك؟ علي الحسين. من وين أنت؟ وين ساكن؟ مخيم شميرين. تيجي كل يوم من مخيم شمارين؟ يوميا كنهار. شو بتشتغل؟ على الباغة، يوميا على الباغة ودوب حق الحليب للتوم. عندي 6 أولاد وأصغر شيء عمرهم 5 أشهر. حقيقة الحليب ما بتطلع بالأيام. هلا احنا شبكة أخبارنا، أنا حسناء. اليوم حابين هيك يكون فطورك علينا، شو فطورك اليوم؟ والله ما بعرف، محتاج أخذ لهم فطور. لسه ما محددين طبخة؟ ما محددين طاول، حتى كمان أنا والمرأة ما عم نتسحر عشان ما في شيء بالبيت غير الشاي والخبز. طيب شو جاي على بالك هلا أكثر أكلة؟ والله ما بعرف سير بدي اخذ لهم اليوم، بطاطا او دهورات او ما بعرف. شو طبخة جاي على بالك والعيلة كثير بحبوها إلك زمان ما طبختها؟ أكثر شيء عندهم الفروج المشوي، هي أكثر شيء اليوم على أساس بدهم إياها. قلت لهم طولوا بالكم بس آخذ حليب للصغيرة، صار لي نهارين على اليانسون. كون حليب للصغيرة. حليب صغيرة. طيب شو رأيك نمشي مع بعض وفطوركم اليوم علينا وحليب الصغيرة كمان علينا؟ إيش هاي؟ تفضل. بدي أسأل عن الأسعار هلا، الأسعار نفسها قبل رمضان وهلا؟ تغيرت الأسعار من أسبوع لحد الآن تغيرت. إيش يعني تغيرت؟ شو فرقت؟ فرق القص أول شيء، فرق التركي عن الدولار. ايه، وطلع غير هيك انه طلع التركي. ايش الكيلو فرق بين قبل رمضان وبعد رمضان؟ فرق حوالي 30 ليرة تركي الكيلو. الكيلو ايه. دايما هيك بصير على رمضان ولا لا بشكل عام هو السوق هيك صار؟ بشكل عام كله، يعني مو بس انه الفروج طلع، بشكل عام كل شيء طلع ما بينه. قديش فرق الفروج المشوي عن قبل رمضان وبعد رمضان؟ هلا قبل رمضان كان ب 150 ليرة، اليوم حقه 190 ليرة، فرقت 40 ليرة الفروج. في معنا هون الأخ عم يقول عنده توأم أطفال عمرهم قديش عمرهم؟ عمره 5 أشهر. 5 شهور وإلهم 3 أيام بدون حليب، فبدنا حليب بناسبهم. نعطيك حليب نمرة 1، مالوتكا نمرة 1 كويس. تمام. العلبة كم يوم بتضل تقريبا؟ بتكفي لا بتضل؟ يعني قديش بتكفي للطفل؟ 3 أيام. 3 أيام. 3 أيام إيه. قديش العلبة سعرها؟ تقريبا 100 ليرة. 100 ليرة. ناخذ لها 3 علب. بعيوني. 3 علب. حسابنا 300. 3. تفضل. الله يجزيك الخير، شكرا لك. هو عم يقول انه ساهم معك بالسعر. بما انه توم يعني يسلم هالايدين يا رب، شكرا كثير لك. المواد الغذائية عندنا ما في غلا، لساتها ثابتة الاسعار مثل ما هي، نحن ما غلينا شيء بطل. في كمان في جبنه دهن عندكم؟ في جبنه دهن. قديش الكيلو؟ في كيلو الجبنة الدهن الكيلو ب 80 ليرة، نوع اول كويس. حطينا نص كيلو. اللبنة جاهزة صارت؟ اللبنة دقيقة بس تمشي بمشي. ايه. الحلاوة بقديش؟ في حلاوة فرط أو علب؟ المنال في عندي فرط كيلو ب 100 ليرة. كيلو ب 100؟ ايوه. لا بدنا نص كيلو. نص كيلو، نص كيلو. احسب لي سعرهم بس. 50 و30 80 و40 120 ليرة. 120. حط لنا قالب زبدة؟ في زبدة؟ ايه اعطينا قالب زبدة. تمام. قد ايه صار هيك؟ 120 10 130. لا يسلموا. اهلا وسهلا. كل عام وانتم بخير. شكرا لك. تفضل تفضل. هيك صار اليوم فطورك علينا جاهز، ان شاء الله كل عام وانت بخير وينعاد عليكم بكل خير يا رب. امين. الله يرزقكم ويرزق امة محمد واللي بيعطي. الله يسلمك ويحفظ لك اولادك يا رب من كل شر. رح نقول لك هلا مع السلامة وكل عام وانت بألف خير يا رب، ينعاد عليك. امين. سلام. حلقتنا اليوم انتهت، بس الخير لسه ما انتهى. تابعونا بحلقات جديدة وشاركونا آرائكم بالتعليقات. كنت معكم أنا حسناء، برنامج رمضاننا لسه الدنيا بخير.